عليكم اوليداتي بنياتي. اليوم انا جيت ندير لكم الوصفه ديال الشعر دركا العواشير. مبارك عواشيركم دايرين لاباس. غادي ان شاء الله نديرو شويه د القرنفل، ها هو خاطر غالي شي شويه كيدار منه غير شي شويه. ونديرو هذا الورد راه كيكون عند العطار، راه الورد كيعرفوه المغاربه تا واحد ما خافي عليه. وهذه الخزامه راه كيديروها المغاربه كيعرفوها، ما خافيت على شي واحد. وهذا اتاي الشاي غادي نديروه، ما يخليش حتى السقوط ديال الشعر والحروشه، ولا كان الشعر ضعيف ولا كان كيطيح. نديرو ليه شويه ديال الزيت الروميه، نديروها طيب بحال هكا، نديروها كطيب بحال هكا تسخن، كطيب بحال هكا. نديرو هذا هو المقدار ديالو ديال الزيت، هو هذا. نديروه طيب بحال هكا، زيت الروميه تطيب مزيان. غادي نشدو هاد المكونات بحال هكا، نديرو منها شويه من هنا، شويه من هنا، وشويه من هاد الخزامه، وشويه من هذا تاعي بحال هكا. الجهه اللي غنديرو الزيت القرنفل ما نقووش حيت واعر شويه، صعيب شويه على الشعر. وغنديرو ليه بحال هكا، نطحنوه بواحد الطحان هكا بحال هذا. دركا هاد المكونات اللي درناهم ديال الشعر ها هما. اللي بغى يغربلهم ويصفي هاد الشيء ها هو مزيان بحال هكا، اللي ما باغاش يديرهم بحال هكا بحال هاد الشيء هكا. دركا دير ليه بحال هكا كديروا ليه بحال هكا، وديرهم في هاد الزيت بحال هكا، الزيت بحال هكا ديرهم في هاد الزيت الروميه. ها هي مفيهاش، غتخليه بحال هكا تيطلق بحال هكا. هاد الزيت هو هذا كيطلق. هادوك الاعشاب اللي هما كتشوفوهم هما هادو، تحركي بواحد المعلقه بحال هكا، يذوبوا. غتشدي تكبي بشي قرعه ديال الدجاج بحال هادي، قرعه ديال الدجاج بحال هكا، قرعه ديال الدجاج تكبي فيها بحال هكا بحال هكا. بغيتي صفيه، ما بغيتو تصفوه خلوه هكاك. هاد الاعشاب منفعه، واخا هكاك يبقاو منفعه مزيانين. غدير ما غدير نتا داكشي اللي هو حرش، غدير هذاك الزيت اللي فوقاني دير ليه الشعر ديالك بحال هكا. الشعر ديالك دهنو بهاد الزيت، مندهن به ما ديروش في البارد ولا شي حاجه. غديرو الشعر ديالك تشطبيه البنيات صغيورين، مالين 9 سنين، مالين 10 سنين، مالين 12 العرايسات. كيتقاد الشعر مبقاش يتهرس، مبقاش يطيح، مبقاش فيه داك القشره ياكلك بحال هكا. القشره كتاكل مزيان. ومزيان حتى للشباب اللي بغا يدير الشعر، كيعتنوا بالشباب الشعر ديالهم. هاد الشباب ها هو اللي بغا يدير منه شي شويه، ولا يدير طاقيه ولا يدير زيت باش ما ضربو البرد وما يخرجش. ومن بعد يفوت 3 ايام عاد يديرو، ما يديروش مع ديك الساعه من يعود سخون، يخليه حتى تفوت 3 ايام ويعود يدهن به بحال هكا. بحال هكا الشعر ديالو يدهن به. الشعر ريحتو كتكون زوينه، فيها حتى شي حاجه واعره. يدهن به هذاك الشعر يعود يتقاد، ما بقاش وحده قصيره وحده طويله، كيولي كامل طويل. وتبارك الله اللي تبعو راه يولي السالف عنده مداش ويولي مزيان ومنفع، ما فيه حتى ضرر، ما فيه حتى شي حاجه. بغيتي تصفيه بحال هكا، تصفيه في داك النيلو، زيت ديال النيلو تغسلو فيه وديرو شي قريعه. بغيتي تخليه هكا خليه، ما فيه حتى شي حاجه مزيان. ايوا صافي، ودير ليه بحال هكا في قرعه ديال الدجاج، تحطو في شي بلاصه بارده وتخليه. دروكا وليداتي بنياتي، هذا الوصفه ديال الشعر اللي عجباتكم ان شاء الله راه عندنا ما يتزاد. ومبارك عواشيركم، وعاونوني دعموني في ديك القناه ديالي، عاونوني فيها. راه كاين ان شاء الله ما يدار وكاين ما يتزاد ان شاء الله. عندنا الحاجه البلديه كثير، عندنا السمان، وعندنا الحاجه ديال الطياب ديال الطين، وعندنا شحال من حاجه تبارك الله نديروها ان شاء الله. ولا عجبتكم راه نتوما دعموني في القناه ديالي، عاونوني.